الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نوران الأزهران على سيدنا ونبينا محمد سيد ولد عدنان ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، تأملا في سير السلف الصالح واستلهاما من النور الذي أضاء دروب الأمة الإسلامية، نسعى لمعرفة تفاصيل دقيقة خلفاء النبوة الذين شهد لهم القرآن بالهدى والرشاد. لذا أطلب منكم التفضل بتقديم معلومات مستوفاة عن تواريخ ميلاد ووفاء الخلفاء وجوهنا شطرها. هل يمكنكم تزويدنا بمعرفة تفاصيل حول تواريخ ميلاد ووفاء الخلفاء الأربعة الراشدين رضي الله عنه؟ ولد في عام الفيل، توفي في 13 من شهر جماد الآخرة في السنة 13 رضي الله عنه. ولد في السنة التي توفي فيها عبد الله والد النبي صلى الله عليه وسلم، توفي في 23 من شهر ذي الحجة في السنة 23 للهجرة. عفان رضي الله عنه ولد في السنة 6 قبل الهجرة، توفي في 15 من شهر ذو الحجة في السنة 5 رضي الله عنه ولد في عام الفيل، توفي في 21 من شهر رمضان في سنة جهدكم وتفانيكم في خدمة المعرفة، وأسأل الله رب العالمين أن يجعلها في ميزان حسناتكم. وأيضا إخوتي الفضلاء، أود الاستفسار عن مدة خلافة الخلفاء الأربعة. هل يمكنكم تزويدنا بتفاصيل دقيقة كل فترة خلافة من الصديق هذه رضي الله عنه تولى الخلافة لمدة 2 سنين. عمر بن الخطاب رضي الله عنه تولى الخلافة لمدة 10 سنوات. عثمان بن عفان رضي الله عنه تولى الخلافة لمدة 12 عاما. علي بن أبي طالب رضي الله عنه تولى الخلافة لمدة 5 سنوات.